مغطيين بهالحرامات والبطانيات. البنات يروحوا يجمعوا نايلو وأحذية الله يعزك، نشغل جمرية ندفع عليها بالنهار، وبالليل مغطيين بالحرامات. والله أكثر الأيام الأولاد يناموا بدون عشاء، لأنه ما عندي غير سلة وحدة، ومستني من الشهر للشهر لحتى تيجي السلة. والله قاعد لا شغل ولا عمل، ما أوان شتوية هلا أخيو، ما الغنم يعني ما في شغل بأيام الشتوية، يعني شو بده يكون أب أخيو شايف أولاده بردانين. ما يسمح لي إني أشتغل، انصاب بالعين اليمنى واليسرى، يعني ما تشوفني إني أشتغل أو أعمل شغلة. عم ندفى أنا وهو صغير على الغاز، شفت عيونكم يعني، وأطلب من الله إنه المساعدة. دفي الولد على الغاز أحيانا، وأحيانا نحطه وغطيه بالحرام وبيتدفى، أحيانا بيبكي. أتمنى إنه أجيب له صوبة وكذا وهيك، بس حيل الله يقول مو طالع باليد شيء. والله بتمنى بيكون أول بشتغل يكون عندي قاع على حسابي، يكون عندي بيت على حسابي، يكون عندي دفء للولد.